السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عمار Gaming. اليوم جاي ننزلكم فيديو فيه mode الجديد في الكلاسيك. اخوان شوف ال mode، راح مش تموت الضحك، راح تفرط الضحك. تمام تمام، حلو حلو. بدي منكم اول اشي تصلوا على النبي، بعدين تحطوا like واشتراك عشان نكبر حبة حبة وبس. اليوم جايين نلعب مع بعض. شوفوا ال mode اخوان، ما حدش يقول انت bot انت bot، انا bot خلص، ما حدش يدقق معي. تمام تمام، ما حدش يقول لي انت bot انت bot، خلص. انا اخوان ولا لاعب ولا اشي، ولا كلاسيك ولا اشي ولا بقى. انا فوت بصور وبلعب، صورت لقطات صورت لكم، ما صورت انا bot خلص. ما حدش يقول لي انزل لي home انزل لي وما انزل لي، تجلدني. شوف هسه اللعب. في بعض الاحيان يا اخوان بحترف، في بعض الاحيان لا، بس والله مش عارف يا اخوان. وان شاء الله راح ابدا بداية قوة على اللعبة، بس اصبر شوية علي انتوا، بس هذا اللي بدي اياه منكم. بس يا اخوان، بس بس بس، تعال جاي هسه، خلينا ننزل نشوف شو وين بدنا ننزل، خلينا نشوف وين بدنا ننزل. مش يا اخوان هسه تقول لي انت لو مكانك انا بنزل، لو مكانك انا بلعب، لو مكانك، خلص يا اخوان، ما حدش يقول لي خلص، كل واحد عنده لعبة. انا زلمة كنت بلعب ببجي وفاز لي فترة قطعتها وخلص، بلعب كل solo squad. بعدين اخوان صلوا على النبي، عجبكم عجبكم، ما عجبكم انتوا حرين، ايش اسوي لكم؟ انا هذا اللي عندي بس. انا اخوان لعبة على قدي، فهمتوا علي؟ حدش يقول لي تنزل لي وما انزل لي، خلص يا اخوان، انا طلع طلع يا اخوان، يعني كويس اني بصور لكم يا اخوان، بس يعني امكانيات عندي ضعيفة، فاهمين علي؟ والنت يا اخوان طلع بالله عليكم، بالله عليكم، يعني انت كيف تنزل كروم وال ping عندي 670 مشان الله. بس انا بس المهم هسه بدي اياكم تركزوا في اللقطات اللي بجيبها، انتوا بس شوفوا اللقطات بس. اول بداية شوفوا النت يا اخوان، يا اخوان ما حدش يكتب لي في التعليقات انت bot انت bot، خلاص انا عارف اني bot، خلاص يا اخوان مشوها يا اخوان، مشوها. اخوان طلع ال ping يا حبيبي. اخوان اقسم بالله كويس اني بصور لكم، اقسم بالله كويس اني بصور. طلع يلا شوف الاحتراف. اسمع، عندك شاي عندك قهوة، سوي لك شاي وقهوة بس، واحضر واحضر، ما عليك عند الباقي. بالله عليك يا اخوان هذا لاعب، بالله عليكم بحياة الله هذا لاعب، بحياة الله هذا لاعب بيلعب فيه، بحياة أمك هذا النت بيلعب فيه. طلع يا اخوان، بس انتوا احكوا لي احكوا لي احكوا لي شو طلع. طلع يا اخوان، طلع طلع يا اخوان، يلا اخوان بالله عليكم عمر عليكم هيك لاعب. اقسم بالله لقاوم يا زلمه، شو بدك يا زلمه؟ اهم شي تصور لكم فيديو يا اخوان، شايف التعب اللي بتعب وانا بس بس انتوا بس شايفين التعب اللي بتعب بس، بس انتوا شو انتوا شوفوا فينكم بس. يخرب عليك، شوف التعب اللي بتعب وانا بس مع النت مع الدنيا. طلع طلع بالله عليكم بشرفكم هذا لاعب. انتوا احكوا لي احكوا لي بس، انتوا احكوا لي احكوا لي. يعني انا لازم هسه شو من اقدم اللاعبين، بس ايش بس الظروف شوي عندي صعبة. الحمد لله، بس الحمد لله يا رب. وينه؟ وين؟ وين يا اخوان؟ الفقر. بحياة امكم اكتبوا لي انت شو، هل انا bot ولا لا؟ بحياة الله اكتبوا لي، انا بقول لك بحياة الله اكتبوا لي شو. بس هذا اللي بدي اياه منكم بس، ويخلف على امكم. بدي انزل يا بموت يا بعيش، خلاص هذا كل كان فيديو. اخوان بفهمكم شغله عشان تكون بالصورة. انا يا اخوان النت عندي مش ساعد، فاهمين علي؟ عشان هيك بصور لكم. طلع لما انزل اماكن قوية النت عندي بصير عالي، لما انزل اماكن واطي النت بصير طلع. طلع يا اخوان، طلع. يعني بشوف الاسلام كله بحياة الله من فوق. كمان اخوان بقاوم كمان. طلعوا ابن الحلال. شايف كيف صار الكل؟ عينك عينك. ليه يا حرام. بس يا اخوان انا بوت وخلاص. عجبكم عجبكم، ما عجبكم تحطوا like وخلاص. هذا اليوم كان فيه.